اللاب اللي معايا النهارده هو لاب MSI مودرن 14، ومش هقولك موديل معين ومش هقولك المواصفات لان في منه مواصفات كتير جدا وفي منه نسخ كتير جدا موجوده في السوق. النسخه اللي معايا هي اقل نسخه فيهم لان انا جايبه لشغل اكسل وشغل بسيط كده، فاقل نسخه فيهم اللي هي الكور اي 3، في كور اي 5، في كور اي 7، في رايزن 3، رايزن 5، رايزن 7، وفي برضو اجهزه منهم بكروت شاشه. فانا اللي معايا هنا هو الكور اي 3 الفئه الستاندرد خالص اللي هو اقل فئه في الجهاز ده، والجهاز ده بالمناسبه سعره ما يعديش ال 10000 جنيه مصري، ولو هنتكلم بالدولار فسعره ما يعديش ال 330 دولار. جهاز بالخامات دي واللي هنشوفه كمان شوية يعتبر صفقة. تعال نشوف الموضوع ده. طيب اول حاجة كده واول حاجة هتلاحظها في الجهاز وهي ان وزنه خفيف جدا، يعني زي ما انتم شايفين كده انا ماسكه يعني بلعب بيه، وزنه خفيف. الجهاز ده وزنه كيلو 300 جرام، السمك بتاعه يعني يكاد يكون قريب للماك. اللي منكم شاف اجهزة ماك او استخدم اجهزة ماك، هو السماكة قريبة من اجهزة الماك، سمكه رفيع خالص. الخامات بقى والتصميم يعني دي مش خامات جهاز ب10000 جنيه. في اجهزة كده تحسها مصنوعة من بلاستيك رخيص، لا ده مش بلاستيك، ده خامة معدنية كده. الجهاز متين وتحب ان انت تمسكه، وجهاز فخم، جهاز تحس ان هو حاجة بريميوم بزيادة. فده مش منظر جهاز في فئة السعر دي. طيب واحدة واحدة بقى نتكلم عنه ونتكلم عن المميزات والعيوب. واللي فات ده كان اول ميزة في الجهاز. تاني ميزة وهي البطارية هنا بتقعد معاك شغل لحد 8 ساعات. غير البطارية انت معاك شاحن 65 واط، يعني ده الشاحن بس، هو ده الشاحن. فلو انت واحد بقى في جامعة، واحد بتاع شغل وكده، هو اللاب ده مصمم مش للألعاب خالص. لو انت جايب جهاز عشان تلعب فارمي ده كده، ما يناسبكش، اقفل الفيديو واجري. صح انت لو لعبت عليه عادي هيشتغل معاك، ولكن مش احسن اداء. ده مش جهاز مصمم للألعاب، ده جهاز مصمم للشغل، الدراسة، الناس اللي عايزة تعمل مونتاج كده يعني على خفيف، عايزة تشتغل فوتوشوب والكلام ده، لان الشاشة ممتازة وهنتكلم عنها كمان شوية. فانت مع الوزن الخفيف والشحن الصغير والسماكة الرفيعة ده هيكون جهاز مثالي بالنسبة للشغل والدراسة والحاجات دي. الشاشة بتاعت الجهاز 14 انش، وده باين من اسم الجهاز، هو اسمه مودرن 14، فهو 14 انش، و14 انش بدقة فول اتش دي اي بي اس ليفل. فالشاشة مع الحجم الصغير مع كثافة البكسلات والريزوليوشن العالي مخلية الصورة تحفة. الصورة انت هتبقى قاعد منبهر بيها، ومش هبالغ لو قلتلك ان دي احسن حاجة في الجهاز كله. انت الشاشة هتبسطك. فالشاشة هنا مقاس صغير مع ريزوليوشن عالي واي بي اس ليفل، هي مش اي بي اس ولكن هي قريبة للاي بي اس، يعني احسن بكتير من الشاشات التي ان اللي موجودة في السوق. فالشاشة هتبهرك، الشاشة بتاعته ممتازة. ده غير ان هو بيدعم واي فاي 6 وبلوتوث 5.1. بالنسبة للمداخل بتاعته فانت عندك هنا مدخل السماعة، مدخلين يو اس بي، وبالنسبة للجنب ده عندك مدخل الشاحن، عندك اتش دي ام اي، عندك يو اس بي سي، وعندك الاس دي كارد اللي هي الصغيرة. طيب لو جينا فتحنا الجهاز بقى، اول حاجة هتلاحظها ان يعني هو الجهاز بيتفتح بايد واحدة عادي، بس الترابيزة ناعمة بزيادة فبيتزحلق معايا. الجهاز بيتفتح بايد واحدة. اول حاجة هتلاحظها انك اول ما هتفتح الجهاز هتلاقيه اترفع عن المكتب او السطح اللي انت حاطه عليه. ده بسبب المفصلات بتاعت الشاشة، هم عاملين المفصلات بتاعت الشاشة ان انت لما تفتحها ترفع لك الكيبورد لفوق، وده ليه ميزتين. طبعا هو بيتفتح 180 درجة، بس انا معرفش ليه حد ممكن يعمل كده يعني، بس هو ده اوبشن موجود فيه. ولكن خلينا نتكلم عن الاستخدام الفعلي. الميزة بتاعت المفصلة ان هي لما رفعت الكيبورد خلت الكتابة على الكيبورد اريح واحسن. دي اول حاجة. تاني حاجة ان انت عندك الهيت سينك والمراوح اللي تحت، هي موجودة تحت في ظهر الجهاز. فالمراوح دي لما الجهاز اترفع من على سطح المكتب او الترابيزه بتاعتك، لما الجهاز اترفع من على سطح المكتب بقت التهويه احسن، وبقى فيه مجال لان الجهاز يعرف يهوي نفسه. فدي ميزه ممكن تبان تافهه، ولكن هي ميزه مهمه جدا، ان هم مخليين الشاشه ترفع لك جسم الجهاز نفسه. وده يقول لك قد ايه المفصلات بتاعت الجهاز قويه، يعني قد ايه المفصلات بتاعت الجهاز دي يعتمد عليها وعادي. يعني هو لو المفصلات دي مش قويه ما كانوش خلوها تشيل الجهاز نفسه. ولكن في حاجة هنا مش عجباني، وهي السماعات صوتها واطي وصوتها مش أنقى حاجة، وهي موجودة تحت في الجهاز. فيعني هي مش وحشة، يعني هي لطيفة، ولكن كواحد بيستخدم ماك أو متعود على الأجهزة التانية فلا خالص، مفيش مقارنة.
ده غير ان صوتها واطي، يعني انت هتحتاج تلبس سماعات عشان تسمع الصوت كويس. كجودة صوت هي حلوة، يعني جودة الصوت بتاعتها حلوة، ولكن زي ما بقول لك كده هي صوتها واطي شويتين. الحاجة المميزة في الجهاز ده وهو الكيبورد بتاعته. الكيبورد والشاشة والتاتش باد هم اكتر حاجة، والتصميم والخامات يعني دي من الحاجات المميزة قوي في الجهاز، واللي هو فعلا انت مش هتلاقيها في اي جهاز. الكيبورد بتاعته ضغطة الزراير فيه مريحة وممتعة، يعني الترافل بتاع الزرار نفسه حلو ويريحك وانت بتكتب عليه. ده غير ان انت في عندك الباك لايت، الكيبورد بينور، بتقدر ان انت تتحكم في الاضاءة بتاعت الكيبورد 3 مستويات، يعني اضافة لطيفة. وعندك برضو الزراير بتاعت الفانكشنز اللي فوق، حاطين فيها برضو فانكشنز كده تقدر ان انت تستخدمها، ولكن السخافة هنا ان هم مخلين الزرار اللي هو بتاع الاف ان اللي بتقدر تغير منه اذا كنت هتستخدم الاف 1 واف 2 والكلام ده ولا الفانكشن، حاطينه جنب الاسهم. انت متعود عليه بيبقى في الجنب الشمال، لا هم حاطينه في الجنب اليمين. ولكن في السوفت وير بتاع ام اس اي بتقدر ان انت تغير ده وتخليه تخليه اي زرار تاني يعجبك، تخليه الزرار بتاع الويندوز ده. ولكن هي يعني سخيفة شوية، بالنسبة لي حاجة تافهة، بس في ناس ممكن تشوفها حاجة سخيفة. التاتش باد الحساسية بتاعتها ممتازة، المساحة بتاعتها ممتازة. يعني انا بقول لك كده كواحد متعود على الماك، يعني انا متعود بشتغل على الماك، فطبعا التاتش باد بتاعت الماك لا تقارن باي تاتش باد موجودة على الكوكب، ولكن دي عجبتني، يعني التاتش باد دي عجبتني. فكواحد بقى مستخدم ماك وقال لك على تاتش باد حلوة، فاعرف ان هي حلوة. كل دي مميزات احنا اتكلمنا عنها. ايه بقى العيوب؟ العيب الاولاني وهو السماعه، يعني زي ما قلت لك كده السماعه هي مش احسن حاجه ومش اعلى حاجه، ولكن جوده الصوت مقبوله، جوده الصوت مش وحشه. العيب التاني وهو ان انت يعني انسى الالعاب خالص، ما فكك بقى من حوارات الالعاب دي، مفيش يعني هتلعب عادي مش هقولك لا، ولكن مش احسن اداء، لان كروت الشاشه اللي موجوده في النسخ بتاعه مودرن 14 هي مش مصممه للالعاب، يعني سواء كان ايريس او كان بتاع اي ام دي مش للالعاب، هي هتشغلك الالعاب ولكن مش هتاخد احسن اداء. حاجه كمان وهي ان مدخل يو اس بي هو مش اسرع حاجه، يعني مدخل يو اس بي مش 3.2، فبرضه هي بالنسبه لي انا مش فارقه، يعني بالنسبه لي عندي يو اس بي سي هقدر اعتمد عليه، ما عنديش مشكله في ده، ولكن لو كانوا خلوها 3.2 كان الموضوع هيكون افضل، بس يعني قشطه عادي. غير كده انا ما لقيتش في الجهاز عيوب، والجهاز يستاهل انك تقتنيه. وبالمناسبه الفيديو ده مش اعلان، الفيديو ده يعني انا لقيت جهاز لقطه فقلت ايه افيدكم واقول لكم عليه. جهاز بسعر اقل من 10,000 جنيه وفيه المميزات دي كلها، ده جهاز ما يتفوتش. فلو انت طالب في اي كليه تانية غير كليه هندسه، ده الجهاز المثالي ليك، وما تدورش على حاجه تانية. ده الجهاز اللي انت تروح تشتريه فورا، تقفل الفيديو وتروح تشتريه. اما لو انت بتاع هندسه فانسى الكلام ده خالص، الجهاز ده مش بتاعك. اتمنى تكون استفدت من الفيديو، واتمنى يكون الفيديو عجبك. فلو استفدت اي حاجه والفيديو عجبك، متنساش انك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وحط لايك في السكه، واشوفكم الفيديو اللي جاي. سلام.